ذهب؟ هاي هلا وصلت من ميامي، وما ادراك ما ميامي. هننزلها ونشوف حمراء ولا قرعه. مدينة ميامي هي مدينة المخدرات الأمريكية والإسبانيول Latinos. هي بلد تقريبا كل نصها Cubans من كيوبا، من جزيرة كيوبا، والباقي من هايتي اللي هي برضو جزيرة جنبها، وشوية اسبانيول. هاي منظفة من جوا، لكن فيش فيها مفتاح، اجت من غير مفتاح. الكرسي الخلفي فاضي، ضوء منيح اللي اجى. هاي عدة فاضية طبعا وكنادر، لكن هاي مفتوحة، هاي نص مصيبة، معناته في لنا طريقة نوصل لل trunk. أنا طبعا بالسوناتا معلم، الألانترا لسه ما خلصتهاش امبارح، قلت لي ركب إيد الباب أو البطانة الداخلية، لكن هاي أورجيكم كيف إني معلم. شايفين هاي وين؟ هون جوا جوا جوا، شايفين معاي؟ حتلاقوا ادخلكم انتوا جوا تشوفوا في هون لماعة، شايفينها؟ اللي كان عنده اخوان اكبر منه زنخين كان يعرف يعمل قصص هذه. مش عارف كيف اهلنا كانوا يخلونا مع اخواننا. اخواننا احنا خطيرين جدا. حمرا ولا قرعة؟ واحد اثنين، ايه مزبلة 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 مزبلة. هاي بدنا نجيب سطل الزبالة، دقيقة بالله نجيب سطل الزبالة. ميامي كانت أكبر تجمع للمعارضين لجزيرة كيوبا. ف هاي كمان مصاري. شوفوا كيف أمريكا أرزاق، شفتوا الأرزاق بأمريكا كيف؟ أنا معارضين ال Cuban كلياتهم كانوا قاعدين اللي هم ضد فيدال كاسترو، فعشان يقهرهم بزيادة فيدال كاسترو شو عمل لهم؟ بعث لهم باقي المساجين، بما انه امريكا اعطت لجوء سياسي لاي واحد بوصل من كيوبا، حط على هالسفينه 7 8000 سجين اللي كانوا عنده بس بكيوبا، وحطهم وداهم على والله مهمات على ميامي. فمن هذاك اليوم لهذا اليوم كل المدينة طبعا اللي بيجوا من السجن زي اللي ضربوا سجن هذاك، عرفتوه؟ عارفينه، ليش سوى حرف اسمه ابو غريب، بس كلاتهم اجوا على مدينتين وثلاثة. يا سلام كيف بدي اصير غني. The Money Book، هذا بلكي الكتاب اللي حنغني من وراه. هاي بقعات للعجال، تخيل في صوت مصاري خراخيش. تعرفوا قديش بتطلع معي الخراخيش هذه؟ قديش بتزيد معي، بتطلع معي بالشهر؟ يمكن 500 دولار. هلا حلمهم، ما حدش يقول لي زبالة، كله بالتم هذا. هذول زبالة هيك. هذا ايش؟ ايش هذا؟ LV. يه؟ معقول؟ ذهب؟ لا، هذا وصل معاه سيارة. ايش هذا؟ مرسيدس. طب ننزل مرسيدس نشوف هاي ذهب ولا، مش عارف اذا ذهب ولا ايش، مع انه مختوم عليها هون 14 K اللي على الحديدة. لكن هاي ميامي كل اشي فيها مزيف، خاصة البني ادمين وقطع اجسامهم كله. بس طريقة عشان نعرف انه هاي مزيف ولا لا او ذهب، ذهب هاي مغناطيس تبعت ايدي لزقت فيها، مش مغناطيس، اذا ما لزقت ممكن تكون ذهب. حمراء ولا قرعة؟